صباح الخير عليكم. النهارده هنعمل مع بعض حاجه جميله جدا وحاجه مطلوبه قوي قوي، وهي العيش الكايزر. طبعا كلنا بنحب العيش الكايزر مع البانيه مثلا، مع البرجر. حاجات كتير قوي بنستخدمه فيها العيش الكايزر، وبدل ما نشتريه من بره نقدر ان احنا نعمله في البيت. مكونات سهله جدا، هنحتاج بس كيلو دقيق. ولو دي اول مره تشوفوني، انا اسمي هايدي. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، اشتراك في القناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل وصفاتي انا وماما في المطبخ. ودلوقتي خلصنا من خلة الدقيق. طبعا ما ننساش ربع معلقة الملح بتاعتنا. وطبعا ما ننساش المكون الرئيسي بتاعنا، وهو اللبن البودر. هنحط منه معلقتين كبار. ونحط طبعا نص معلقة من البيكنج باودر، وندي كده تقليبة للمكونات الجافة مع بعضها. وهنحتاج باكو من الخميرة الفورية، معلقتين كبار سكر، وكده تكون المكونات الجافة معانا جاهزة خلاص. هنبدأ دلوقتي ننزل بمية دافية، ونبدأ ان احنا نعجن بيها. عاوزه اقول لكم ان فعلا طريقته سهله قوي قوي قوي، والعجين بياخد معانا حوالي من 7 دقايق ل10 دقايق بكتير. وطبعا العيش في البيت بيبقى ليه طعم تاني خالص غير اللي بيتباع بره. وبعد ما توصل معانا العجينه للمرحله دي، هنبدا ان احنا نسيبوها 5 دقايق كده ترتاح. طبعا نغطوها ونسيبوها ترتاح شويه. بعد كده هنبدا ان احنا نعجنوها تاني، ونحط طبعا زيت، شويه زيت كده بحوالي معلقتين زيت. ده بيقلل علينا فتره العجين اللي احنا بنعجنه.
دلوقتي كده خلصت معانا. طبعا هنسيبوها بقى تخمر حوالي نص ساعة، وبعد كده هنبدأ ان احنا نقطعوها زي ما انتم شايفين كده. الطريقة سهلة جدا ومش بتاخد وقت. احنا هنقطعوها وبنسيبوها يعني ترتاح، وبعد كده هنبدأ ان احنا ندهن الوش بتاعها. وبعد كده طبعا بندهن الوش بتاعها باللبن البودر، يعني بيبقى متخفف بشوية مية، وبعد كده نرش عليه رشة سمسم، او لو ما عندناش لبن بودر ممكن بمعلقة نسكافيه وبرده شوية مية، بيدوا برده نتيجة حلوة جدا. وبندخلوه الفرن على درجة حرارة عالية، وبكده تكون النتيجة بتاعتنا. يعني عايزة اقولكم ان بجد كان العيش كايزر تحفة جدا، وحاجة بجد سهلة قوي قوي قوي، حاجة مفيدة لولادك، وحاجة انت عاملاها في البيت وبتبقى مضمونة اكتر من اللي احنا بنشتريها من بره، وفعلا طعمه بيبقى احلى بكتير من اللي بيتباع بره. جربوها وقولوا لي رايكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل وصفاتي انا وماما في المطبخ. اشوفكم في فيديوهات جديده ان شاء الله. باي باي.